قبل ما نبداو باش تكون لا كونسونطراسيون ديالكم او توب وتفهموا لي كور مزيان. بريميرمون ديروا لي كيت، دوزيامون بعدوا عليكم التليفون، تروازيامون سدوا السوشيال ميديا وعيشوا الكور. ليتس جو على بركه الله. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فاريابل الياتوار ديسكريت باش تفهموا اكزاكتومون سي كوا اون فاريابل الياتوار ديسكريت والفرق بينها وبين اون فاريابل كونتينيو. دابا في هذا الشابيتر هذا غنبقاو نخدموا اون فاريابل. مثلا عندنا اون فاريابل اكس il présente واحد الكاركتير. هاد فاريابل اكس مثلا الا كانت واخده دي فالور اللي هما ديسكريت. اش كتعني فالور ديسكريت؟ يعني 1 2 4 5. يعني فاش كنجي نحسب لا بروبابيليتي كنحسب لا بروبابيليتي ديال x est égale à 1, la probabilité ديال x est égale à 2, la probabilité ديال x est égale à 3. هذه هي اون فاريابل الياتوار ديسكريت اللي غادي نخدموها اليوم. باغ كونطخ فاش كنهضر على كونتينيو هنا x il prend des intervalles. ما كتاخذش اون فالور بحال هذه، لا كتاخذ انترفال. مثلا كتحسب لا بروبابيليتي ديال x désolé كتحسب لا بروبابيليتي ديال x entre 0 et 5. كتحسب لا بروبابيليتي ديال x كبر من 5. لا بروبابيليتي ديال x صغر من 5 ولا صغر من 10 ولا صغر. دونك كتحسب البروبابيليتي ديال ديك x غادي تكون في انترفال. فهمتي؟ باغ كونطخ في الديسكريت كتحسب البروبابيليتي ديال x واخده اون فالور. فوالا هذا الفرق بيناتهم بلو جينيرالمون. دابا غادي نمشيو باش نديرو لكم اون بتيت انتروداكسيون على هاد لي لوا ديال لي فاريابل ديسكريت. دونك ناخذ ان اكزامبل. عندنا ان دي ياك، خدينا ان دي و اون فا لو لونسي اون سول فوا. داكور. هنا شنو غيكون الفرق بينه وبين قبل؟ سي كو هنا غادي نسميو اون فاريابل، غنعطيوها ان كاركتير وهي باش غادي نخدمو هي اللي غنحسبوا لي بروبابيليتي ديالها ونديروا لها اون لوا اكسيتيرا. Alors, on va poser une variable x, liée à une variable aléatoire discrète qui correspond au chiffre obtenu lors du lancer. Donc, غتردوا البال مزيان فاش كيعطيك x ولا y كيقول لك variable aléatoire discrète، رد البال اش غادي يقول لك وراها. الا فهمتي انت في ليكزيرسيس هذيك variable aléatoire discrète علاش كترجع، غادي تعرف تحسب البروبابيليتي وغتفهم ليكزيرسيس مزيان. دونك هادي ردوا البال مزيان شنو كيطلب منكم. دابا هنايا x هي لي شيفر اوبتونو، يعني ملي غادي نلوحوا هذاك لي شيفر اللي يطلع هو الفاريابل x. مزيان. اول سؤال غادي نسولو راسنا هما كيل سون لي فالور بريز بار x. اوترومون دي شنو هما كاع لي فالور اللي تقدر تاخذ x. ما يمكنش لي نجيو نقول هاد لي فالور حتى نعرف شنو هي x هو لو شيفر اوبتونو لور دو لونسي. دونك x اوميغا اللي هي لونيفير شحال كتساوي هذيك x؟ شنو هما كاع لي فالور اللي يقدر ياخذ؟ هما 1 2 3 4 5 6. هادو كاع لي فالور اللي يقدر ياخذ اللي تقدر تاخذ لا فاريابل x في هاد الاكسبيريونس هادي. مزيان، درنا x اوميغا. دابا نمشيو كيلي لا لوا دو x. لا لوا دو x هنايا باش تفهموا مزيان اش كتعني ديك اللوا. سي لا بروبابيليتي associée à chacune des valeurs prises par x. يعني شنو؟ كاع هادوك لي فالور بري بار x اللي هما هادو اللي هما 1 2 3 4 5 6 على حساب كل اكسبيريونس شحال، كنحسبوا كل وحده البروبابيليتي ديالها. هذه هي لا لوا. كناخذوا اون ايدي على كيفاش غادا ديك لا فاريابل، كيفاش كتبدل، كيفاش لا موين لا فاريونس اكسيتيرا. دونك بحال الا كنجي بحال في هاد لوكا ديالي غادي نحسب لا بروبابيليتي ديال x est égal à 1 شحال كتساوي، لا بروبابيليتي ديال x est égal à 2 شحال كتساوي، حتى لا بروبابيليتي ديال x est égal à 6. فاش نحسب هادو كاملين غادي نقدر نكون حطيت لا لوا ديال لا فاريابل x. باش كنسهلوا العمليه on peut résumer la loi x, la loi de x ماشي la loi x, la loi de x. Non, la loi de x. Dans un tableau. نقدروا نحطوا ان طابلو. شنو غيكون فيه الطابلو؟ غيكونوا فيه جوج حوايج. غيكونوا فيه لي فالور ديال
اكس وغيكونوا فيه لي بروبابيليتي ديال هادوك لي فالور. كيفاش غنحط هنايا لي فالور اللي كتقدر تاخد اكس؟ شنو هما لي فالور تقدر تاخد اكس؟ هنايا عندنا 1 عندنا 2 عندنا 3 4 5 6 وهنايا لا بروبابيليتي ديال اكس ايغال اكس اي، يعني في كل وحده شحال لا بروبابيليتي. الوغ نبداو. شنو هي لا بروبابيليتي بور اكس ايغال، يعني هي هذه شحال؟ سهله، بويسك هذا ايكوي بروبابل. فاش كنقول ايكوي بروبابل يعني هاد كيما كنت قلت لكم قبل، هذاك لو دي ما مغشوش ما والو، دونك هادوك لي فاس كاملين عندهم نفس لا بروبابيليتي اللي هي 1 sur 6، حيت عندي في التوتال 6 كل وحده فيهم كتمثل 1 على 6 1 على 6 1 على 6. دونك هنا لا بروبابيليتي ديال اكس تيغال 1 sur 6 1 sur 6 1 sur 6 كاملين، دونك كاملين 1 sur 6، حيت هذا ايكوي بروبابل. كنعاود نقولها، ولا جمعنا التوتال ديال لي بروبابيليتي خصو يخرج لنا 1. دونك حنايا ريزومينا لا لوا ديال لا فاريابل اكس دون ان طابلو. حتى لدابا كلشي مزيان. الا بغيتو تدعمونا وتشجعونا باش نعطيو اكثر، ما تنساش انكم ديروا سبسكرايب، جيم لاباج فيسبوك وبارطاجيو هادشي مع لي زامي ديالكم، وهكا ان شاء الله غنفاليديو كاملين. دابا هاد الطابلو اللي عندنا باش نقدروا نكملوا الخدمه ديالنا ونعرفوا بلوس دانفورماسيون سور هاد لا فاريابل سور هاد ليكسبيريونس. غادي نحسبوا ليسبيرونس ديال هذيك لا فاريابل اكس. كنعاود نرجع اكس شنو هي لا فاريابل الياتوار ديسكريت كي كوريسبون او chiffre obtenu lors du lancer ولا après lancer. هاد ليسبيرونس هادي بحال كنقول شنو هي لا موين، بحال غنحسب لا موين. شنو كيفاش غنحسب لا موين؟ زعما فين غادي يبقى يطراوح ليا داك اكس بزاف، هذاك لو شيفر شنو هي لا موين ديالو؟ تو سامبلومون كاينه اون ريلاسيون اللي هي ان ليسبيرونس ديال ديك لا فاريونس اكس سي لا سوم ديال اكس اي هادو زيد فوا البروبابيليتي ديال كل واحد فيهم من اي ايتيغال 1 حتى لك على حساب شحال عندي. اش كتعني هذه؟ كتعني ان كل واحد بحال دابا اش كتعني من اي تيغال 1 حتى لهادي؟ يعني هي اكس 1 فوا لا بروبابيليتي ديال اكس تيغال اكس 1 بلس هي لا سوم عاود كما قلنا اكس 2 فوا لا بروبابيليتي ديال اكس تيغال اكس 2 حتى على حساب فين خدام. بحال في لوكا ديالي هنايا راه هي 1 فوا 1 sur 6 بلس عاوتاني 2 fois 1 sur 6 plus 3 fois 1 sur 6 حتى لاش حتى ل 6 fois 1 sur 6. دونك الا حسبنا مثلا في هاد لوكا ديالنا غتجينا تقريبا هي ليسبيرونس دو اكس في هاد لوكا هي 3 ونص. دونك بحال قلتي لا موين اللي غادي يبقاو يدوروا على لي فالور اللي غيخرجوا ليا في اشاك فوا غنلوح غيكونوا قراب شويه ل 3 ونص. المهم هادشي راكم قريتوه شويه في لا موين لا كارتي بلا فاريونس، قريتوه في ستاتيستيك وغنعاود نرجع ليه من بعد في ستاتيستيك ان شاء الله. كيف ما قلت لكم هذه هي لا موين في هاد ليكسبيريونس ديالنا. دونك فاش كيقول لك حسب لي ليسبيرونس بحال اللي كيقول لك شنو هي لا موين اللي غيبقاو يلعبوا في الجناب ديالها لي فالور اللي غيبقاو يخرجوا ديال اكس. هما هادو 1 2 مره تخرج لك 4 بحال تلوح لوحه تخرج لك 5 شويه تخرج لك 1 شويه تخرج لك فهمتي 2 شويه تخرج لك 3 شويه تخرج لك بحال هكا. دابا غنحسبوا لا فاريونس. كيفاش لا فاريونس ديال عاوتاني ديال لا فاريابل الياتوار اكس؟ بحال الا عندك هذيك لا موين لي فالور اللي غادي يبقاو يخرجوا لك بحال تلوح اللوحه الاولى غتخرج لك 1، اللوحه الثانيه غيخرجوا لك 4، اللوحه الثالثه 6، اللوحه هذه مثلا 3. هاد لي فالور كيفاش كيبقاو يخرجوا بارابور لا موين، هاد لا ديفيرونس بيناتهم هي لا فاريونس. كيفاش اكس فهاد لي زيكسبيريونس ديالنا غادي تبقى تبدل بارابور على ليسبيرونس اللي حسبنا قبل. تو سامبلومون كيف ما شفتوا في ستاتيستيك راه هي ليسبيرونس ديال اكس كاري بلس موان ليسبيرونس ديال اكس لو تو او كاري. شنو هي ليسبيرونس ديال اكس؟ راه حسبناها ديجا، هي هادي اكس اي
fois la probabilité ديال x est égale à xi. يعني غنجي كل واحد فهادو غنضربو مع البروبابيليتي ديالو، كل فالور غنضربو في البروبابيليتي ديالها بلس كل فالور probability بلس ضرب عاوتاني ضرب بلس ضرب. دابا وهادشي كامل غديرو او كاري. دابا اش كتعني لاسبيرونس ديال اكس كاري؟ تو سامبلومون هادوك لي فالور اللي كانت كتاخد هنا اكس غيوليو دابا او كاري، غادي تولي هي لا سوم ديال اكس اي او كاري فوا probabilité ديال اكس بلس اكس اي. يعني شنو؟ ماشي تجي تحسب لا فاريونس مثلا في هاد لوكا ديالنا غادي تشد مثلا هاد واحد غديرها او كاري وغضربها في ان سيرسوس بلس غتجي هادي غضربها او كاري في ان سيرسوس بلس 3 او كاري في ان سيرسوس حتى توصل ل 6 او كاري فوا ان سيرسوس. هادشي كامل يلا حسبت او اكس كاري وغادي نقص منها ليسبيرونس اللي لقيت قبيله كامله غادي نهزو كاري وغادي تعطيني لا فاريونس. سي بون هكا نكونو خدينا اون ايدي على لا لوا دون فاريابل ديسكريت. و ابري غادي نشوفو ان شاء الله كل لوا بوحدها، لا لوا دو بيرنولي، لوا بينوميال، لوا جيومتريك، لوا دو بواسون اكسيتيرا.